نعمل ريفيجن. السيكونس. طيب عندي فيه كام تايبس من السيكونس؟ اول حاجه خالص اللينير سيكونس. عندنا النون لينير سيكونس. اخر حاجه لو عندي الكيس اللي هي المالتيبل. مالتيبل سيكونس ان يكون عندي حاجه مالتيبلاي سيكونس مالتيبلاي مع بعض. طب تاخد سريعا كده كل طيب. لو انا عندي اللينير ديت، لو انا عندي وليكن مثلا 3 6 9 12، اول حاجه في عندي كونديشنز، عندي شروط اعرف ازاي ديت لينير نون لينير ولا مالتيبلاي. انا لو اول حاجه خالص اول دوت اسمه فيرست تيرم، second term دوت third term دوت fourth ودوت nth term. طيب دوت الاوردر بتاعه ايه؟ يعني الاوردر يعني هو واقف في الصف ايه؟ يعني دوت represent الرقم ايه؟ بيقف على الاوردر n equal 1، يعني هو الاوردر بتاعه 1. n equal بتاعه ايه؟ 1. دوت الاوردر بتاعه 2 n 3 n 4 وهنا هوت n. طيب هنا هوت الديفرنس. دي ده اهم حاجه، اهم كونديشن بيبين لك التايب بتاع الايه، بتاع السيكونس. لو انا عندي حاجه اسمها افتر ماينس بيفور، افتر term minus before term. طب انا قلتهم ليه؟ هو المفروض اصلا السكند ماينس الفيرست، عشان انت ممكن تعملي الثيرد ماينس السكند، وممكن تعملي الفورث ماينس الثيرد. فعشان كده انا قلت الايه، الافتر تيرم ماينس البيفور تيرم. هو دوت اللي يبين لك. احنا قلنا 3 6 9 12. طب انا عايز اجيب الديفرنس، اخد 6 ماينس 3 ده ايكوال 3. طيب انا قلت افتر ماينس بيفور، ممكن اخد 9 ماينس 6 ده ايكوال 3. طيب انا هاخد تاني اخر تشيك 12 ماينس 9 ده ايكوال 3. يبقى كل الديفرنس عندي هنا اهوت add 3 add 3. يبقى ديت use nth term of linear sequence. انا اول لما الاقي عندي كل الديفرنس عندي equally بستخدم الايه، اللينير سيكونس. طب اللينير سيكونس بيقولوا ايه؟ لو انا عندي وليكن عايز الان بتاع وليكن مثلا الناينث تيرم، يعني انا عايز اعرف الناينث تيرم دوت، يعني الان بتاعته وليكن ب9. اقول ايه ديت اللي هي الفيرست تيرم بلس اوبن براكت ان ديت اللي هي الاوردر ماينس 1 دي اللي هي الديفرنس. طيب ناخد مثال. لو انا عندي 2 4 6 8، هجيب الديفرنس 4 ماينس 2 ده ايكوال 2. اعمل كمان واحده، اخد 6 ماينس 4 يطلع 2. ما دام انا عندي طلع الديفرنس ايكوال، يبقى انا هستخدم الانت تيرم a بلس n ماينس 1 دي. 2 هي الفيرست تيرم، يبقى هنا 2 بلس n
minus 1 دي اللي هي 2. طيب مرة اخد ال 2 هنا ملتبلاي، مرة هنا ملتبلاي، يديني minus 2 2n plus 2. طيب لو انا عملت cancellation 2 مع 2 يبقى الانث تيرم عندي ايه؟ الانث تيرم 2n، الانث تيرم 2n. ده تايب 1. طيب تايب 2 النون لينير، اعرف ازاي هي النون لينير؟ ادي 6 14 24 36. طيب انا لو جيت هنا عايز اجيب الديفرنس، لو انا جبت الديفرنس between ادي الديفرنس 14 minus 6 ده equal 8. طيب لو عملت 24 minus 14 ده equal 10. طيب الديفرنس 1 لا يساوي الديفرنس 2، يبقى انا ما اقدرش استخدم ايه؟ الانث تيرم. يبقى ديت non linear sequence. طب هي non linear، هي ايه non linear؟ تتحل ازاي بقى؟ وايه القوانين بتاعتها؟ عشان دي مهمه جدا متلخبطيش. عندك المثال 6 14 24 36. اوكي، ببدا اجيب اقول اخد الديفرنس ما بين السكند تيرم والفيرست تيرم، هيطلع لي كام؟ 8. واخد ما بين السكند او الثيرد والايه والسكند هيطلع لي 10. من هنا لهنا هيطلع لي كام؟ 12. طيب ابدا اخد تاني الديفرنس، هيطلع لي هنا 2، هيطلع لي هنا 2. كده مادام اقعد اعمل ريدكشن، اقعد يعني اخد ديفرنس between after before وبعد كده لغايه اما اوصل ان كل السيكونس يبقى ايكوال 2 2 2. طيب اجي على حد هنا ما اتلخبطش، احط سيركل على الدياجونال ده، احط سيركل على الدياجونال ده وابدا اسميه، اقول اسمه السكند ديفرنس. طيب الرقم 2 ده هو الريبريزنت على السكند ديفرنس، وعندي كمان ال8 ديت ريبريزنت على الفيرست ديفرنس، انا عارف ان هو اسمه ايه؟ الفيرست تيرم. طيب تعال نشوف الرول بقى، الرول الاولانيه خالص ببدا من تحت. انا هعمل كل واحده واعمل ايه؟ ادي الرول بتاعتها بتقول ايه؟ بتقول ان السكند ديفرنس equal 2a. طيب واجي برضو هنا على الفيرست ديفرنس واقول الفيرست difference equal 3a plus b. 3a plus b. طيب اجي على الفيرست term equal a plus b plus c. اصبح رول 3 رولز ديت انا عن طريقهم اجيب ايه بقى؟ اجيب A B C. طيب لو انا عندي ax squared plus bx plus c ديت هي الانث تيرم بتاعتي في حالة النون لينير سيكونس. A ده الكوفيشنت x سكويرد، البي الكوفيشنت بتاع x، واخر حاجه خالص السي اللي الابسوليوت فاليو. لازم اجيب الاي بي سي. طيب تعال نشوف بقى مثال 6
14 24 36. طيب قلنا خدنا زي ما اتفقنا، خدنا الديفرنس افتر بيفور، هيطلع لي هنا اهوت 8، هنا اهوت 10، هنا 12. لو خدنا كمان difference 2، difference كمان 2. طيب نيجي نعمل زي ما اتفقنا circle على الدياجونال دوت، ونقول ان هو دوت ده كده السكند difference، ودوت first difference، دوت first term. طيب كل واحدة نجيب قدامها نقول ان هو السكند اللي هو 2، خلاص السكند اللي هو كام؟ اللي هو 2 equal 2a. اللي هو ايه عندي؟ ال a 2a اللي انا عايزه، صح كده؟ يبقى انا اقدر اجيب ال a 1 2 over 2. لو انا عملت هنا 2 over 2 cancellation هيديني هنا 1. يبقى انا كده جبت ال a، جبت ال a. طيب انا عايز بقى اجيب ال b. طيب انا عندي السكند ديفرنس، الفيرست ديفرنس عندي اللي هو ال 8. 8 equal 3a. a بكام؟ 1 بلس b. يبقى انا كده اقدر اجيب البي، اعمل سويتش. يبقى انا عندي البي equal 5. 8 minus 3، 8 minus 3 يبقى انا جبت البي. طيب انا عايز اجيب ايه كمان؟ عايز اجيب السي. طب انا عندي الفيرست تيرم 6 equal a 1 بلس b 5 بلس c اللي انا عايز اجيبها بلس c. طيب 1 بلس 5 6 6 تعمل سويتش، يبقى السي ذا ايكوال كام؟ 0 equal 0. طيب هنا اقدر اجيب بقى الانث تيرم هنا اهوت هيطلع كام؟ عندي ax سكويرد بلس bx بلس c. الاي بكام؟ 1 يبقى x سكويرد. x سكويرد ديت هي n سكويرد لان احنا بنتكلم على الانث تيرم. طيب بلس b 5 x، وعندي كمان الايه؟ السي بزيرو. يبقى انا عندي الانث تيرم هو n سكوير بلس 5n. طيب ننتقل. لو انا عندي 3 9 27 81 وتأكدنا خلاص ان هي رول بتاعت المالتيبليكيشن، اقول والله الانث تيرم equal a. a ديت اللي هي الفيرست تيرم. r هي الريشيو. r n minus 1. a multiply r باور n minus 1. طب الريشيو ديت اللي هي ايه بقى؟ هي برضو after term على over before term. ليه قلت after before؟ عشان انا ممكن يديكي حاجه بيقول لك مثلا complete او شيء فيديكي مش الفيرست تيرم والسكند تيرم، لا. فانا لو عندي هنا اهوت 3 9 27 81 اقول ادي ايه؟ يبقى الانث تيرم equal ال A 3، ال R اخد 9 over 3 or 27 over 9 or 81 over 27. كل ده الانسر بتاعه كام؟ 3. يبقى multiply 3. يبقى انا عندي ال R equal 3. R the equals. اهم حاجه الريشيو in between دي
الكونديشن ان انا اقدر استخدم الرول ديت. ريشيو ان بتوين ايكوال 3 وبعد كده اعمل n minus 1. طيب تعال نشوف. انا عندي 3 multiply 3 n minus 1 equal هنا باور 1 يبقى هنا 3 n minus 1 plus 1 cancel minus 1 plus 1 يبقى انا عندي الانث term equal 3 power n. طيب تعال نعمل summary. اللينير sequence A plus n minus 1 d. الكونديشن لازم يكون الديفرنس between all terms are equal. طيب non-linear non-linear عندي a n squared plus b n plus c. عندي أول حاجة بستخدمها second difference equal 2a. ليه؟ find a coefficient a. طيب first difference equal 3a plus b to find b. طيب first term equal a plus b plus c to find c. طيب انا لو عندي ratio اخر حاجه خالص ratio r the equal after term over before term between all terms are equal. اوكي يبقى اقول ان الانث term A the first term R n minus 1.